السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير ومرحبا بكم في هذا لو نوفو لايف ديال 6 د العشية نهار الحد. مرحبا بكم كاملين، مرحبا بجميع الأوفياء لي سوبر فان، مرحبا بكم ومرحبا بالجداد اللي كيلتحقوا بنا. دونك كيف كتعرفوا انه لو لايف تيكون دائما نهار الحد مع 6 ديال العشية. اللايف اللي هو ديال اللي سميناه لو لايف دو لا فامي، د العائلة اللايف. دونك اول مشاركة معنا دخلت هي زوجة محمد. السلام عليك، كنشكرك بزاف. الشكر لك لاله. مرحبا مريم زعف، السلام عليكم. رندا مبسوط، مساء الخير. انت الحمد لله، موا تو فا بيان. هاد الساعة الحمد لله اللي لقى صحتو يحمد الله. فوالا. alors je vais très bien الحمد لله كيما قلت لكم. ça se passe bien pour l'instant. alors مرحبا بكم كاملين. إلهام alors là pour parler de la fibromyalgie, ça relève un peu de la spécialité plus que moi. فهمتيني؟ سي او نيفو كيكون واحد المشكل او نيفو ديال العضلات ديال لو كور كامل، تيكون فيه واحد المشكل اللي تيخص فريمون اخصائي بلوس يهضر على هذا الموضوع. سا سور فريمون دو ما سبيسياليتي كاريمون. الوغ زوجة محمد الوغ بالنسبة للتكيس المبيض تيكون العلاج ديالو هو انه العلاج كيكون بعض المرات جوج ديال الحوايج، سواء تيكون على اساس ادويه اللي كتاخذها المراه اللي هما هرمونات اللي كتاخذهم باش كيتقاد لها البويضه ديالها، اولا في بعض الحالات اللي هي كيكون واحد التكيس اللي هو كبير بزاف اللي كيكون الدواء ما كيقضيش ليها المفعول لانه كيكون واحد التكيس كثير. في هذه الحاله هذه يمكن دار واحد العمليه. سي احمد الادريسي مرحبا. رامي صوفيا بونجور. وردة صابري ديما كنتسناو 18 بشوق باش بارك الله فيك لاله وردة. سي ريسيبروك، حتى انا ديما كنتسنى 18 باش نتلاقاكم نهار الحد. السي سليمان السلام عليكم. الوغ السي سليم، الا كان السي سليمان اللي كنعرف ما تخاف شي. الوغ حكيم ما فهمتش. حكيم تايلاندي شرف بخير، ما نشط مع راسك بين قوسين توحشناك. بارك الله فيك السي حكيم، انا توحشتكم. مرحبا بك. الواحد حتى الا ما كنعطش ميم سي با المورال يفو لو كريي، راه ما يمكن لكمش. راه شوفوا ما تبقاوش في السلبي، ولو الواحد ما يكون ناضش انت غادي تخلق النشاط لراسك، وانت اللي غدير كلشي لراسك. راه ما يدير لك حتى واحد. ما تسناش من الناس غادي يجيو يهزوك ويخرجوك ويدخلوك ويضحكوك ويطلعوا عليك المورال. سي كوم سا، سي سا لا في خصكم تعلموا تعتمدوا على نفسكم. تنعتمد على نفسي في كل شيء. نلقى راسي صافا با. شحال مثلا من وحده كتقول لك كنكون بعض المرات مقلقه وايتو، كنوض كندير الموسيقى نتقاد ندير الماكياج قالت لك كتقول لك بوحدي وايتو، وكنطلع المورال وكنضحك وكنشط. بس سكيلفو كل واحد يحاول انه يجبد داك الطاقه الايجابيه ديالو، ما يعطيونيش الناس السلبيين، نجبد الطاقه الايجابيه ديالي باش يطلع لي المورال. اي سي كوم سا كو جو في افونسي. الوغ رندا، كنت متألق في برنامج كيف الحال، حلقة رائعة معك. ميرسي
ميرسي بوكو رندا، سي تري جونتي. جو نسي با شنو راي الناس الاخرين في البرنامج ديال كيف الحال اللي داز نهار الاثنين اللي فات، فوالا لاندي. دونك في الصباح وفي العشيه كنا في لا راديو، الصباح في لا تيلي مع لاشرونس، والعشيه كنا مع جوج في لا راديو. دونك بالنسبه للناس اللي شافوا البرنامج واللي سمعوا لا راديو، شنو الراي ديالكم؟ فوالا. Alors, Sophia, docteur, j'espère que tu vas bien, s'il vous plaît. Je suis enseignante et j'aimerais bien des conseils pour être calme, parler avec une voix basse avec mes élèves. Oui. Alors, déjà, enseignante, واش في البريمير ولا في الكوليج ولا في الليسي ولا في لافاك؟ Il y a une grande différence de كيفاش غادي نتعاملوا déjà مع هذا les étudiants ou les élèves. Ça dépend de quel هذا فين تتقري على لا المستوى اللي تتقري شنو هو. جادور. لا مش جادور، بعض المرات شي سؤالات زريعه ديال جو نسي با كوا. حكيم عجيب السؤال. عجيب السؤال ديالك. جو كومبخون ميم با شنو هي الزريعه هادي. ما عرفتهاش. تسولني على الفيتامينات في الزريعه ديال ما عرفت شنو. زعما بقات لك انت غير في الزريعه باش تعرف لها شنو هي لي فيتامين. الوغ سليمان كانه مخدر. سليمان اعطيني تفسير اكثر. ما فهمتش. كتقول بلي القضيب ديالك ما بقاش سخون. راه ماشي غادي يكون سخون، راه يقدر تكون واحد البروديه في القضيب. يا اوكان بروبليم، ما كاين حتى شي مشكل. دابا شنو هو الاشكال اللي عندك؟ الا عندك فشل، جو نسي با واش سليمان اللي كنعرف ولا سي ان نوتر سليمان. ولكن نو فوز انكيتي با. وفي حاله ما الا كان عندك مشكل خصك دوز سي تو. زعما راه باينه القضيه. السي رياض، مرحبا بالسي رياض. صافي لونطون السي رياض ما شفتكش واقيلا. Alors, bonsoir docteur, mon problème c'est que quand je fais l'amour avec ma partenaire, elle arrive à l'orgasme et on fait beaucoup de préliminaires, mais le problème c'est qu'elle en veut toujours plus. Un deuxième orgasme et un troisième. Et moi, j'en peux plus après l'orgasme, même si j'essaie de ne pas éjaculer rapidement. Elle veut tous les jours. Est-ce que je dois prendre des aphrodisiaques ou vitamines? Non, c'est rien. Vous n'allez rien prendre. Je pense que vous êtes jeune. انت مازال جديد في الزواج. المراه مرتاحه معك في العلاقه الجنسيه، عاجبها الحال معك في العلاقه الجنسيه، لانه عندها كتوصل لواحد النشوه الجنسيه معك. سي برافو، سي تري بيان، سي اكسيلون. ولكن هذا لا يعني بانك غادي يمكن لك تمشي في داك الوطيد، لا فريكونس. الوطيد سي سا ولا جو نسي با. لا فريكونس ديال هذاك ديال tous les jours et plusieurs fois. سي با بوسيبل. ما كيمكنش لاي حتى اي راجل، ما كيمكن لانه يبقى حياته كامله ديال الزواج كيدير علاقه يوميا ويديرها 3-4 مرات. دونك سي جوست امبوسيبل بوغ ان هوم باش انه يشدد الوتيره مدى الحياه. دونك راك تزوجتي لمدى الحياه. il faut savoir que المراه الا عندها ان اورغازم سي تري بيان، مي سولا بو اتوندر اي ما تمشيش في داك دوزيام تروازيام وانتيا ما قادرش. مادام نتايا ما قادرش دونك خصها هي تمشي معاك في لو ريتم ديالك. يفو لوي اكسبليكي. كيخص المراه غير تفهم، لانه كاين بعض النساء تيجيب لهم بانه الراجل راه يمكن ليه يدير 10 مرات في النهار، وإلا ما بغاش راه هو بحال ضدها. دونك يفو جوست اكسبليكي بانه راه ديجا وتيره اللي هي قويه وكبيره اي كو اون بو اتوندر دومان. فهمتي؟ غير مي باش تقول لي انت يا غادي في واحد الوتيره اللي هي زعما قويه، اي باش تقول لي اون بليس دو سا غادي تاخذ فيتامينات ولا تاخذ شي حاجه اخرى باش تكون عندك اون اريكسيون بلو فورت كو سا.
et دائما donc c'est pas possible. Donc غتمشي في la fréquence ديالك et vous n'avez besoin ni d'aphrodisiaque ni de vitamines à mon avis. Donc c'est voilà. Alors Badr Amrani, merci beaucoup. Salam alaikum. 10 سنتيمتر واش هادشي عادي؟ وي عادي، لانه لا موين ديال العضو الذكري مثلا غتمشي للازي، القاره الاسيويه، لا موين يعني تاع المعدل ديال الطول ديال القضيب سي 10 سنتيمتر في لازي، اللي هي لازي كي كونستيتيو واحد 60% ديال لا بوبولاسيون ديال لو موند ديال العالم. سي فوالا سي القاره الاسيويه. دونك فوزيت دون لا نورمال. ماتنون الى خرجنا على القاره الاسيويه كنلقاو المعدل هو ديك 12. دونك يفو با سانكيتي. الله يخليك. الوغ كازا شكرا ليك، مرحبا. وي صوفيا فو مديت بو جي كومبري فوتر كيستيون مي سولتك سؤال ما قلتي لياش. لالا جيهان، لالا جيهان كنتسناو لو ميساج ديالك الرائع دائما في لو لايف. مساء الورد نبدا نقرا لكم الميساج ديال لالا جيهان باسكو جو ne le lis jamais. تنقراها ديما غير بوحدي. جو تروف كيلي اكستريمون جونتي هاد السيده هادي. مساء الورد والاحترام والتقدير للدكتور المحترم متواضع بعلمه واخلاقه. تحيه تقدير للاصل طيب مدرسه الاخلاق والضمير الحي. نعم دكتور نصوح فعلا. لا يخطيك لالا. اي سي فغي ملي تيكون ميساجات بحال هكا موا تنحشم نقراهم. دونك سي كنحشم لانه فوالا بحال كنبغي نشكر راسي. اون تو لي كا سي تري جونتي. لا يخطيك لالا على التواضع ديالك وعلى الشكر ديالك. Alors, comment se comporter avec une femme nerveuse et qui n'écoute pas son partenaire, et comment la convaincre que le stérilet est le meilleur que la pilule. Alors, ماشي كنتصرفوا كيفاش غنديروا مع المراه اللي ما كتسمعش لراجلها. سيريا ديجا لا كيسيون ديالك كومون vous avez formulé la question ما عجبتنيش. علاش انا غادي نقول لك؟ لانه كيفاش غادي المراه اللي ما كتسمعش لراجلها مثلا خصها هي تسمع لك؟ نو، تيكون حوار انت كتسمع ليها. الله يخليك. دونك هنايا اون فام نيرفوز il faut la calmer. comment on va la calmer؟ هو اننا غادي نجلسوا معها الارض ونحاولوا نديروا واحد الحاجه اللي سميتها الحوار. غادي نناقش معها في الوقت اللي ما تكونش معصبه، وغادي نفسر ليها بانه هذا التصرف كي خصها تراجع نفسها، وبانه كتصرف بعصبيه، وبانه هذه العصبيه راه ماشي حوار وماشي هكا باش كان نحلوا المشاكل ديال لو كوبل. دونك سي جوست افيك لا كومونيكاسيون. الجواب ديالك بالنسبه للسؤال ديالك بصفه عامه من غير لا فاصون اللي فورموليتيها شويه زعما خص المراه تتبع الراجل زعما وتكونوا الراجل هو اللي كلمته تكون نو، تتكون كلمتكم بجوجكم ولكن تيكون واحد الحوار وكتحاول تقنعها. دونك لا ريبونس سي لا كومونيكاسيون. الوغ حكيم تيقول في مبادرة اللي عملتها ولاية الأمن بمدينة تطوان ونشرت عناصر ديالها الشرطيين في كل أحياء مدينة وفي مدارس وحدائق وأحياء. شنو الرأي؟ الرأي ça ne peut être que excellent. Je ne savais pas ça mais c'est excellent. C'est vrai que الشمال كاين واحد التغطية قوية ديال الدرك الملكي et tout ça والبوليس que j'ai trouvé أنا بعدا extraordinaire. ولا عاود زادوا حطوا البوليس في كل حي وفي المدارس وفي الحدائق وشنيا والاحياء. سي اكستراوردينير. سي كو سي اون بون نوفيل اي اون بو اتر كو كونطون. لانه المدارس تيخص باش كنعسوا على الدراري ديال المدرسه اللي كيجيوهم بزاف ديال لي ديلور اللي كيبيعوا لهم لي دروغ اي تو سا، وهادشي كلشي تيوقع حدا الباب المدارس. البنات اللي كيكون بزاف في التحرش الجنسي اللي تيكون حدا لي ليسي اي تو سا. كذلك بالنسبه الحدائق تيخص الواحد الا غادي يمشي لهم سواء اون فامي او لا ولا بصداقه اي تو كيكون واحد سادير اون سيكوريتي كي تري امبورطونت.
لهاد الناس هادو. كاين المراه اللي كتمشي تلعب تخرج وليداتها يلعبوا في الحديقه، خصها تحس براسها اون سيكوريتي، ماشي يجي شي واحد يجي يبغي يسرقها او لا يتحرش بها او لا يدير لها شي حاجه او لا فهمتي. شحال من وحده ضاع لها ولدها في الحدائق. الاحياء بيان سور سي تري امبورطون انه ملي كتكون واحد العنصر ديال الامن اللي غير كيبان كيشوفوه الناس انهم السيكوريتي في الحي، راسها كتعطي واحد الامان واحد الثقه للناس اللي عايشين في ذاك الحي، وحتى دوك الناس اللي كيبغيو يديروا الاشياء اللي ماشي هي هذيك تيخافوا لانه كاين واحد الامن اللي هو رد البال على الحركات ديال الحي. دونك سي اكسترا اوردينير، ونتمنى ان هذه ماشي تكون غير في تطوان. ديجا الا كانت غير في تطوان جنس انا ما عرفتش، مي الا كانت غير في تطوان نتمنى تكون في المغرب كامل. وإلا ما كانتش غير في تطوان بدات مبادره كومسا في المدن المغربيه، سي زعما سي خبر كيفرح بزاف السي حكيم. الوغ تبارك الله عليك لاله الهام، انت كذلك مرحبا بك لاله. ميرسي بوكو زوجة محمد، الله يستر لك تنتيا. الوغ مروان سي كو تو سامبلومون بغيت نفهم شنو هي تعمقتي. دونك سي لوموسيكسواليتي باسكو سي ديفيرون. كاينين ناس تيقول لك واش كتعالج ولا ما كتعالجش، الوغ كو هي ماشي مرض باش غادي نقولوا كتعالج، ولكن تيكون على حسب الفئه، على حسب كل واحد والنوعيه ديالو، اشنو باغي يدير في الحياه ديالو، فين باغي يتقدم في الحياه ديالو. دونك الوغ بغيت نخرج وما قدرتش. دونك على حسب النوعيه ديالك جو نبو با تو ريبوندر كوم سا، لانه في لوموسيكسواليتي كاين بزاف د الانواع في لوموسيكسواليتي. دونك جو نسي با او اسكو انت من نوع اي او اسكو فوز اون نيت الدرجه ديالك، اشنو بغيتي، واش عندك تجارب ولا ما عندكش تجارب، شنو بغيتي دير بالضبط، واش عندك واحد. باسكو كاين بزاف ديال الناس اللي كي سو كونسيدير homosexuels alors qu'ils peut-être ils sont bisexuels. Donc il y a بزاف د الحوايج اللي تيخص نعرف دافونتاج. لاله حنان غير ندلمي بونسوار لاله. سي رشيد العسري مرحبا. مريم نهلي خطك مريم زعف، ميرسي بوكو. حتى نتوما راك عزازه سي رشيد العسري. حكيم نومي حكيم، واش كتقراو سميتو الاسئله ديال حكيم؟ شنو هي جاني الفضول نعرف، راك عارفني انا لصقه كنلصق، خصني نتاكد من اي حاجه. واش العياده ديالك ولا كاريها ولا شاريها؟ العياده ديالي يا سيدي ما غادي نجاوبك، ما كاين حتى شي مشكل كان بروبليم مادام نتايا لصقه وكتلصق. العياده سيدي ماشي ديالي، العياده كاريها. الوغ صوفيا جد رائع، فرحنا بزاف شفناك في التلفاز، ولكن ممكن ترى بعفاك بغينا الاعاده ديال الحلقات ديال الراديو في صفحتك على اليوتيوب. بارفي لاله صوفيا، الطلب ديالك اوامر لاله صوفيا. غادي ندير الراديو ديالي على في القناه ديال اليوتيوب ديالي، غادي نديرو ان شاء الله، يا اوكان بروبليم، ما كاين حتى شي مشكل. وملي عجبتكم الحلقه ديال لا تيلي سي تري بيان، ميرسي بوكو سي جونتي. سي ديال الراديو جو بونس كاينه، غادي نديرها في القناه ديال اليوتيوب ديالي. الوغ ساره، منين كيدخل الواحد في الديبرسيون و ديزيسبوار وفوق ما يبغي يزيد لقدام لو باسي ما بقاش، الوغ كيمشي ليا مشى ليا السؤال. نو بلاتي نو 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 جو بونس كيلي لا.
عرفتي شنو؟ جو بونس كيل فو كو جو فاس فيت. الوغ سليمان، فوالا منين تزولتي سليمان دونك سي سليمان كو جو كوني. سليمان ما عندي ما ندير في هاد الحالة هادي، راه ماشي أنا هو المسؤول، أنا لست بوزير الصحة. مني كيكون واحد الدواء في المغرب وكيتقطع، أشنو أنا يمكن ليا في المستوى ديالي ندير؟ فهمتي؟ انا في المستوى ديالي كندير تشخيص. غنجي عندي مثلا، كيجي عندي واحد كندير له تشخيص، تنقلبو نشوف شنو عنده ونعطيه الدواء ديالو ونفسر ليه. ولكن هذا الدور ديالي كطبيب. ولكن ملي كيكون واحد الدواء تقطع مثلا، تقطع في السوق، في لي فارماسي، واحد المده ولا هذا، انا زعما في المستوى ديالي ما عندي ما ندير. ما عرفتش اش غنقول لكم. je n'ai pas de question, je n'ai pas de réponse à la question. ما عنديش جواب للسؤال، لانه هنا خرج عن نطاق زعما الطبيب. الطبيب بانه كيما قلت لك، فوالا قلت لك الدور ديالو. دونك هنايا جو نسي با شنو هو الحل. اي دايوغ كنت دويت في لو لايف اي جو تروفي كو سيتي با نورمال انه كل ساعه كيتقطعوا الدوايات. شحال من دوايات كيتقطعوا، سي با نورمال. الوغ سي محمد، هل يوجد حل للقذف السريع؟ وي سيدي، يوجد حل بيان سور. السلام عليكم فاطمة. دعاء علوي، مرحبا لالا. الوغ صوفيا، ضروري عافاك نسمعو الإعادة ديال الحلقة في اليوتيوب، حيت كنكون خدامة مع الجوج وكنبغي نسمع الحلقة ديال كيف الحال ديالك. تخي بيان، افيك بليزير لالا. دابا نحطها ان شاء الله. غادي نحط الحلقة ديال لا راديو، ديال لا تيلي وديال لا راديو بجوجو ان شاء الله. حيت حطيت ديال لا تيلي اي سي فغي، لا راديو ما حطيتهاش. لا راديو ما حطيتهاش، جو في لا ميتر. جو بونس كو عندي. دعاء، لا يخطيك لالا دعاء. بدر، شكرا لكم انتوما. ميرسي بوكو رندا، سي جونتي. لالا حسنة، بارك الله فيك. ما فهمتش لالا دعاء شنو هي هذيك. نديرك في الميسنجر. دعاء من فاس، مرحبا لالا. ما عرفتش لالا شكون. سعادة، السلام عليكم. الوغ الواحد، سرعة القذف، ما هو العلاج؟ العلاج تيكون على حسب الحالة. سي الواحد على حسب الحالة ديال كل واحد. دونك لأنه كاين اختلاف في القذف السريع. الوغ كيفاش نحمي راسي من الاغتصاب دكتور؟ غادي تحمي راسك من الاغتصاب، سيكو اولا غادي تكون عندك الناس اللي كتعرفي بهم، ما تمشيش مع الناس اللي ما كتعرفيهمش. سيكو غتكوني ملي غتخرجي في مناطق اللي هي ما فيهاش امنه، وما غاديش تمشي لعند شي حد لشي مكان اللي هو غير عمومي وتكوني معاه تيت ا تيت تو سامبلومون. الوغ عبدو، واش القبض كيأثر على الانتصاب؟ نون با فورسيمون، ما غاديش يأثر عليه، ولكن يقدر يأثر عليه بصفة بسيكولوجيك. إلى الإنسان أنه مبرزط يمكن يأثر عليه بهذه الطريقة هذه، لكن عضويا لا. ميرسي بوكو لالا دعاء، أنا كنحترمك لا يخطيك. كنتي متبعة مني كنت مع سمية. صافي لونطون. مرحبا لالا دعاء، نهار كبير هذا. الوغ مروان جو نبو با تو ريبوندر. كيما قلت لك بالنسبه للحاله ديالك تيخص فريمون كونسلتي
voir, on discute, on parle, نعرف exactement, il y a beaucoup de choses que je dois connaître. C'est vraiment بزاف ديال الأسئلة لأنه كتختلف من حالة l'homosexualité من حالة إلى أخرى كاين اختلاف. Alors, c'est Rachid, docteur pour les varices testiculaires. شنو السؤال؟ ورده لا ورده سي كنشكرك بزاف. دونك كنتي متالق في البرنامج ديال كيف الحال، راه متبعاك ودائما كنتفرجوا انا والزوج ديالي في لو لايف ديالك. مرحبا بكم لاله ورده انت والزوج ديالك. الا عندكم اي سؤال مرحبا بكم. اي ça fait plaisir de voir un couple اللي كيشوف لو لايف وتيسمع انصامبل. سي تري بيان، برافو عليكم. هذا كيعني انه وصلتوا لواحد القمه ديال الوعي لا انت ولا الزوج ديالك باش تسمعوا المشاكل الجنسيه والنفسيه اللي عند الناس الاخرين اللي يمكن ولو ما عندكم حتى شي مشكل تشوفوا مثلا تعلموا من الاسئله، من الاجوبه ديال الاسئله ديال الناس اخرين. سي توجور فيه افاده. الوغ نطلب منكم غير الله يخليكم فو فيت لو لايك وبارتاج فوالا باش يستافدوا الناس الاخرين. حنا مازال فيه دابا ملي هضرنا على هذه القضيه هذه. دونك سي سي بوسيبل دونك داكوغ سيمون. الوغ 31 سنه متزوج ما تولي جوج اطفال ملي تيتزادوا تيموتوا تيكون عندهم تشوهات درت التحاليل كلشي مزيان. انا شك في واحد الحاجه ما قدرت نشرح بها هي انني مدمن على العاده السريه. الوغ عندما تصل تيبقاش جوده. الوغ سيمون الجواب انا غادي نقول لك داك الشك اللي عندك راه ماشي هو هذاك، ما عنده حتى شي علاقه سيدي. دونك العاده السريه ما عندها حتى شي علاقه بالموت ديال الطفل ديالك او جوج اطفال اللي عندك اللي ماتوا مني تزادوا او لا عندهم مشكل. هنا نورمالمون ملي تكون شنو سميتيها تشوهات. ملي تيكون هاد الدراري عندهم تشوهات نورمالمون راه تيخص المراه كدير ليكوغرافي والطبيب تيشوف الا كان شي تشوهات في اول الحمل. دونك الله يخليك كيخص المراه تبع عند الطبيب. عبدو مرحبا سيدي. لاله مروه نصراوي مرحبا لاله. الوغ ايناس رجوي السلام عليكم. ارجع دعاء نو ما غاديش يمكن لك. مع كل احتراماتي انا كما كتعرفوا كما بالنسبه للناس اللي مازال يلاه دخلوا ولا ما كانوش في لو لايف لو ديرني لايف سي كو maintenant je suis avec 2M avec la radio 2M et la télé 2M. Donc voilà, le passé c'est du passé. Maintenant on a fait le présent c'est 2M. Alors Ibtissam, je suis vraiment désolé. Je comprends parfaitement que vous voulez faire une séance par Skype pour avoir un avis sur un sujet qui me tracasse beaucoup. Vous pouvez, le live, il est fait pour ça déjà. C'est pour répondre à vos questions. De Skype, je ne l'ai pas. Skype, Skype, donc je ne sais pas. Et c'est vrai parce que il y a beaucoup de demandes des gens qui veulent haka des trucs comme ça privés, mais je ne peux pas. Soit je fais pour tout le monde, soit je ne fais pour personne. Donc ما يمكنليناش نديرو التمييز ما بين واحد وواحد. Moi je suis comme ça. Vous êtes tous pareils et on est tous pareils. Et معزتكم كلها c'est elle est la même pour tout le monde. Donc ما يمكنش نقبل الحاجه لواحد وواحد لا. Donc soit tout le monde soit personne.
Merci beaucoup Randa. Elle a déjà fait في القناة ديال لي فان. ميرسي بوكو. درت الراديو، الحلقة الراديو. دعاء وتنلقى. حتى نلصقى ما يمكنلياش، صافي دابا سي ترو طار. امير، حلقة رائعة ديال البرنامج، كيف الحال؟ ميرسي بوكو سي امير، صافي بليزير كو عجبتكم، سي جونتي. السلام عليكم ابو شيماء. جاوبتك دعاء. معاذ، شناهي رائحة اقتراب الشتاء؟ بدا دابا صافي، غادي نبداو بيانطو ان شاء الله، غادي يبدا يبرد الحال. حكيم، ما سبب تراجع الرغبة الجنسية علما أنني كنت مهووس بالجنس؟ الأسباب كثيرة بزاف، سا ديبون دو لاج مع لاج كتنقص الرغبة الجنسية، سا ديبون ديال واش مجوج ولا ما مجوج، سا ديبون ديال علاقتك مع الزوجة ديالك، سا ديبون دا فريكونس ديال العلاقة الجنسية، سا ديبون دا كاليتي ديال العلاقة الجنسية ديالك أنت والزوجة ديالك. الأسباب كثيرة بزاف، دونك سي او كا باغ كا علاش بعض المرات كتنقص الرغبة الجنسية. الوغ غوز روج، انا تنتسنى في اليوتيوب من قبيله، الوغ ولينا في الفيسبوك صافي لونطون، صافي لونطون لالا غوز روج. الوغ ايناس، واش كل اسبوع غادي دير حلقه في دوزيام؟ الوغ جو فوز اكسبليكي. الوغ في دوزيام دابا كوم فو سافي جو فيان دو كومونسي افيك دوزيام، حاليا سافا اتر غادي يكون مره في 15 جوغ، في 15 يوم. معنيتها كنت دزت الاثنين اللي فات ياك، دونك هاد الاثنين ديال دوما لا ما غنكونش، والاثنين الجاي ان شاء الله غادي نكون عاوتاني في الحلقه ديال الصباح 10:30 الصباح، وفي العشيه مع الجوج في الراديو، في الصباح في لاتيلي والعشيه في الراديو. دونك دوما انا ما غاديش نكون، دونك حتى لاندي بروشان ان شاء الله. اي بيان سور راه غادي نعلمكم ان شاء الله في الحلقه الجايه ديال لو لايف ديالنا اللي غادي تكون ديمونش بروسيان. احمد، مرحبا سي احمد، بارك الله فيك. عبد الوهاب، مرحبا سيدي، يتوحشك الخير. الوغ احمد، الا الزوجه ديالك عندها الحكه اللي هي قويه في الجهاز التناسلي ديالها، كيمكن يكون ميكروب، دونك اوبليغاتوارمون تمشي، الله يخليك خاصها تتقلب تشوف الطبيب او الطبيبه ديالها ديال امراض النساء باش يشوف ياك ما عندها شي تعفن، وتقدر الا كانت واحد الميكروب اللي يقدر يجيك حتى نتايا، دونك الله يخليك يفو ميو كيل كونسولت. صوفيا رامي، اصبحنا مدمنين على برامجك دكتور. مرحبا، لا لا خطيك، سي تري جونتي فريمون. حافظه الزروالي، متتبعه هي قديمه، مرحبا لالا. سعيد، سي سعيد يحيوي، بيان سور، مرحبا بسؤالاتكم. الوغ سي رشيد تيقول لي فاريس تيسيكولار كومون سا سباس لوبيراسيون ديالهم؟ ميرسي، وياك ما عندها مضاعفات؟ الوغ لوبيراسيون سي كو تو سامبلومون بالنسبه لهذا العرق اللي تيكون اللي هو تيكون خارج من الخصيه، انه تدير ليه واحد العمليه، والعمليه كتكون تحت الكرش في الجانب، على حسب لو كوتي، واش لو كوتي دغوا او لو كوتي غوش، تتكون واحد الفتحه اللي هي صغيره قد هكا، زعما ماشي شي حاجه اللي تحاب لك عمليه راه غادي يحلوا كرش كامله، نو، سي جوست واحد 5 سنتيمتر كيك شوز كوم سا. الوغ كاين هاد العمليه، هو انه هاد العرق هذا اللي تيتسد وما كيبقاش المشكل وتيتحل الاشكال. هذه بالنسبه للعمليه اللي هي سائده وهي اللي كدار حاليا.
كاين واحد لا تكنيك اللي هي جديده بالنسبه لهاد لي فاريس تيستيكولير، تقنيه جديده مي جو نبونس با كاينه في المغرب. هذه التقنيه هذه جديده، هو انه كدار سوغ بلاص، كيدخل المريض، تيديروا ليه غير واحد واحد الغرزه اللي تيديروها بحال الشكل ديال الستيليوسكوبي بالمنظار، واللي تيدخلوا واحد القضيب لداخل داك ديال العرق، وتيسدوه بواحد بحال اللولب بحال هكا داير، تيسدوه وتيحيدوا، اي كيدير لك ان بوان سوتور اللي فين دخل هذاك القضيب، نقطه واحد واحد الغرزه او لا جوج، وكتخرج سور بلاص، ولات سور بلاص لو جور ميم كتكملها، كتجي كديرها وكتمشي بحالك. دونك فوالا هذه سي لا تكنيك جديده اللي جو سي كو في لوروب كاينه، مي في المغرب جو نبونس با كاينه. في المغرب مازال ما وصلوش واقيلا لهذه التقنيه هذه. دونك حاولت نعطيك اخر ما وجد. دونك نور أمة الرحمن، لا يخطيك لالا، سي اون هاد السيده هذه اللي هي رائعه. تحيات انا اللي تحيه خالصه من عندك، متتبعه وفيه ديالنا اللي هي من عائلتنا. وفي اول حلقه في الراديو ديال دوزيام عيطت ليا هاد السيده هادي اللي تتشكر، اي سا ما في بوكو بليزير. عرفتي سا ما في بليزير كنشوف واحد من العائله ديالنا ديال لو لايف اللي تعيط ليا في لا راديو وعيطات باش شكرات و تو سا ما في انورميمون بليزير. لا نور فريمون انا اللي كنشكرك، فريمون كنشكرك بزاف. حنان ام حمزه مساء الخير لالا. وي سي سعيد، كاين مشاكل كثيره تعاني منها الاثنين. سي حكيم نهار تكون شي حاجه انت الاول غادي نعلمك. عجيب هاد السي حكيم التايلاندي، انت الاول نهار تكون شي حاجه غادي نعلمك، وتجي انت يا سيدي شوف ليا واش المراه مناسبه ولا غير مناسبه، وانت اللي تحدد ليا كلشي وانت دير كلشي. صافي السي حكيم ما تخافش. الوغ هل حبوب منع الحمل ديال النور يسبب في اعصاب؟ وي كيمكن يعطي توتر ديال المراه. الحبوب منع الحمل كيمكن يعطيها واحد الشونجمون ديمور، يمكن يعطيها توتر. دونك وي. الوغ حمزه هذاك الدواء اللي كتبتي هذاك سي جوست واحد بحال قلتي واحد المنشط اللي هو خفيف بحال شكل الفيتامينات اللي يعاون على الانتصاب، ولكن انا جو كونساي با سا، لانه بان لي انت مازال صغيره حمزه. سي عبد الرحيم مرحبا بك، السلام عليكم. الوغ سليمان كون كان ممكن التعويض ديالو بشي دواء اخر كون قلتو لك. Ibtissam, je comprends. J'attendrai avec impatience que vous viendrez se parler un jour. N'hésitez pas de revenir vers moi, ne serait-ce que pour une fois. Avec grand plaisir, Alel Ibtissam, et ce serait un honneur pour moi et avec grand plaisir. C'est vrai, c'est vraiment que ça fait un peu longtemps que je ne suis pas parti là-bas, mais ce serait avec grand plaisir, Alel Ibtissam. Tout le plaisir et l'honneur sera pour moi. Alors, alhamdoulilah, كلشي عجبته الحلقة ديال كيف الحال، إيناس كذلك. قالت لك الحلقه ديال كيف الحال جات زوينه بزاف، شكرا على الافاده، ميرسي بوكو. دونك سي اكستراوردينير. الوغ Sophia, voilà, j'ai pas vu عاد شفت دابا. vous n'avez pas lu mon message. j'enseigne les élèves de 7 ans. alors les élèves ديال 7 ans سي واحد لاج اللي هو شويه un peu difficile، لانه الدراري ديال 7 سنين il faut avoir واحد انك انت تسيطري، لانه في هاد لاج كيوليو هما تيزعموا عليك باش يشوفوا لا رياكسيون ديالك واش يقدروا يكملوا او لا. دونك il faut parler calmement, il faut que vous soyez ferme avec ces enfants tout en restant gentil avec eux. il faut que علاش؟ لانه انت في واحد السن اللي غتحبب بهم القرايه. سي تري امبورطون هاد لاج هذا، غادي تعطيهم واحد الرغبه في القرايه. ان il faut pas crier، ما كنغوتوش. donc il faut que vous soyez calme avec les enfants. خصك تعلمي les enfants ce que ça veut dire être calme.
ان اونفون دوا اتر كالم، خاصك تحببيه في القرايه. دونك خاصو يجي للمدرسه ويجي للقسم وهو فرحان، غيشوف المعلمه ديالو، لانه المعلمه ديالو الا ان سوريغ، كتحترمو، ما كتضربوش، ما كتغوتش عليه. الوغ مانتونون كيمكن لينا كيكون العقاب مثلا الى شي واحد كان فريمون قبيح بزاف، هنايا اون اساي دو لو بونيغ، كنعطوه اون بونيسيون، ماشي كنغوتو عليه وماشي كنضربوه. وقبل ما كنعطيو لا بونيسيون تنفسروا ليه شنو هو الغلط. يفو افوار لا باسيونس، انك تعطي الوقت، حيت عندك القسم الدراري كاملين، ولكن يفو ان بو بيرسوناليزي لا شوز، سيتادير غتحاولي انه مره كاينين شي اعضاء في القسم ديال الدراري اللي كيخصك تعطيه واحد الوقت اللي هو بوحدو، باش كيحس بانه عنده واحد المكانه في القسم، خاصه دوك الدراري اللي تيكونوا مهمشين او الدراري اللي شويه النقطه ديالهم نازله. دونك هادوك غنعطيوهم بلوس دو دو الوقت، مثلا باش نهضر معاهم، او من بعد الحصه يمكن ناخذ ولو غير 5 دقائق نجلس معاه نهضر معاه نشوف شنو هي مشكلته. دونك انت غادي تكوني مزيانه وهما غادي يكونوا مزيانين، وغادي تخرجي لنا واحد الاجيال ان شاء الله اللي غادي يكونوا باغيين يقراو ويكون عاجبهم القرايه. لانه شحال من واحد كيكون الفكر ديالو ملي كان صغير انه البروف ديالو ما كانش مزيان، ما كانش كيعاملو مزيان، كرهوه في القرايه. هذه كاينه، سا اكزيست، سا اكزيست. راه سي بعض المرات المعلم ولا الاستاذ تيكرهك في القرايه او تيكرهك في ديك الماده ديالو، فهمتي؟ سي تري امبورطون، سي تري امبورطون. انا وقعت لي مي فريمون à cause c'est malheureux de le dire. Mais c'est vrai que j'étais quelqu'un اللي كنت كنحماق على لونجلي، وكانوا الناس فريمون ملي كنت صغير في العطله الصيف انا تنقول مي بارون سيل فو بلي بغيت نقرا لونجلي، ديوني نقرا، ما بغيتش العطله، بغيت نقرا، بغيت نتعلم لونجلي، جو فو parfaire mon anglais et tout ça. Mais malheureusement طحت في واحد البروف d'anglais catastrophique, vraiment catastrophique, qui m'a fait détester هذيك la langue. Et mais bon, j'ai su dépasser انني نتجاوز هذه القضيه هذه. ولكن تنقول لكم بانه راه الاستاذ عنده واحد الدور كبير في انه يبغيك. بون الحمد لله انا اوغوزمون ديك الساعه جاتني في ماده اللي هي ديال اللغه ديال لونجلي اللي جي بي باغ لا سويت مو راترابي اي تو سا. ولكن تصور مثلا كون وقعت لك في واحد الوقت اللي انت مثلا الاستاذ تيقريك بزاف ديال المواد، غادي يكرهك في القرايه كامله، ما غاديش نكمل قرايتي، غادي نخرج، جو سخي با لا، فوالا تو سامبلومون. دونك الدور ديال الاستاذ راه دور كان المعلم ان يكون رسولا. هذا المعلم ان يكون رسولا، سي سافي دير. شوفوا القيمه ديال المعلم اللي ما بقاتش عنده الاحترام دابا، ولا ما بقاوش دابا يحترموهم، كيضاربوا معاهم. سي مالوغو هاد قله التربيه اللي ولات، سي جوست ما فهمتش انا هاد المدارس اللي ولات مسيبه كوم سا. بيان سور لانه اللي تيدخلوا للمدرسه ما مدخلينش ديجا باللباس محترم، داخلين بورطابلات. سوني شوف انا بحال هادو خاصهم يوصلوا لليسي اي تو سا، تيخص المديرين وهادشي. فينا هما هاد المديرين وهاد اللي خدامين لي ريسبونسابل في لي ليسي اي تو سا، اللي ما كيدويوش ما كيهضروش، غنوقف عند الباب، تيوقفوا عند الباب. اللي ما كاينش يرجعوا لدارهم، يجيني لابس مزيان ونجي نجي نحترم المدرسه. اللي ما كاينش مثلا يجي وقع شي حاجه مع مشكل مع استاذ كيخرج، غادي نكونفوكيو والديه، يجيو والديه، ما غاديش يخسر لينا التلاميذ الاخرين، لانه ملي كيكون واحد العنصر بحال هكا كيمشيو مع واحد الجروب، تيوليو يديروا جروب، تيمشيو ويجيبوهم دونك ما كتبقاش قرايه مهمه. عرفتي سي ان سوجي كي تري لون et qui est très passionnant et qui est très important et intéressant. Donc غير هذا راه غنبقى ندوي فيه بالسوايع، ما غاديش نسكت، باسكو ça me fait mal au cœur انا دو فوار هاد لا جونيس هادي اللي ضاعت. اون جونيس ضايعه. واش عباد الله كتلقى واحد شاد الباك ما عرفش يقول جمله، سي با نورمال. كتلقاه في لافاك باك بلس 2 بلس 3 ما عارفينش يقول جمله ينطقها نورمال ميم اون فرونسي ولا شي حاجه، ريان دو تو. فهمتي؟ سي با بوسيبل. ديرنييرمون واحد السيد اللي هو خدا لا ليسونس، يلا غنزيدكم اكثر من هذه، غنختم لكم بهذه. عنده لا ليسونس، ما غنقول لكمش فاش عنده لا ليسونس، عنده لا ليسونس وما قادرش يخدم في الدومين ديالو، لانه حس براسو غير قادر انه يعطي. عند واخد لا ليسونس ولكن دماغه خاوي في الدومين ديالو فاش خدا لا ليسونس.
قال لي انا ما قادرش نخدم في الدومين ديالي لانني ولو عندي لا ليسونس كنحس براسي غير قادر، ما عنديش الامكانيات، ما متمكنش، ما عنديش لا كومبيتونس. يلا واش غتقولوا اكثر من هكا؟ دونك سي تري تري غراف. دونك تنشكركم كاملين، ميرسي بوكو. ميرسي على الوفاء ديالكم لهلا خطيكم كاملين. مالوغوزمون سي فري كاين بزاف ديال لي كيستيون والناس اللي التحقوا بينا ايتو، كنشكركم كاملين. عثمان مرزوقي كلشي الناس غنشوفوها جوست كوم سا. Rami Sofia, je vais vous nommer le docteur du peuple. Oui, je suis le docteur du peuple et j'adore Chab. Oui, et ces gens-là, هما اللي كنتفاهم معاهم، parce que c'est des gens qui sont là, c'est des gens اللي تيعطيوك قلبهم، اللي تيعطيوك مشاعرهم، اللي تيعطيوك et c'est vrai, je suis connu pour ça dans le milieu intime ديالي, que moi j'adore le peuple. C'est ça, on est tous du peuple. ما اللي باغي يبدا يبان علينا و je ne sais pas quoi ولا هذا ولا الفلوس ولا je ne sais pas quoi داكشي. Moi ça m'intéresse pas et il ne m'intéresse pas. Ce qui m'intéresse, moi, c'est les gens du peuple. Et c'est pour ça que, heureusement, quand on était, quand je fais le live, c'est que je parle avec Chab, avec Nas, Hna, Ntouma, أنا وياكم. حنا on fait une famille et on veut s'entraider. بغينا نتعاونوا، بغينا نزيدوا لقدام، كل واحد يحاول. الثاني إلا عند واحد عنده شي حاجة باش يفيدني، j'aimerais bien قولوا لي نتوما إلا عندكم شي حاجة تفيدونا بها في le live, ce serait très intéressant. Et alors ما كاين حتى شي مشكل، مرحبا بكم كاملين ومرحبا بجميع الكفاءات فريمون. باسكو علاش راه كاينين الحقره مشكل دي فوا تدير واحد المشكل كبير، لانه مثلا كنلقاو واحد حيت مسكين ما عندوش وكتلقى عنده كفاءات كبيره وما نديوهاش فيه. علاش؟ لانه ماشي ولد فلان، ماشي ولد فرتلان. نو، كاينين سي انكرويابل. يا دي جون المغاربه تبارك الله عليهم بواحد الانتيليجونس وبزاف ديال لي كومبيتونس عندنا في المغرب اللي هما ضايعين اي سا في مال او كور تو سامبلومون. بون، كنشكركم كاملين، ميرسي بوكو، وان شاء الله غادي نلتقاكم نهار الحد الجاي مع 6 ديال العشيه كوم دابيتود الا بقينا في الحياه. دونك في لو لايف ديالنا على الفيسبوك. دونك نوبليي با دو لايكي اي بارطاجيو مع صحابكم لو لايف. اي نتمنى لكم ان شاء الله بدايه اسبوع موفقه وتبقاو على خير.